زعلانين مو هيك؟ معلش، بتعرفونا وقت المناسبات والهي، يعني ما تزعلوا، معلش. يعني مش قد صارت الساعة؟ الساعة 3، صار لي أكثر من 6 ساعات غايب عنهم، يعني أكثر، هنا 6، صار لي شيء 8 ساعات. معلش، بتعرفوا بقى، يعني عيد ميلاد ميرو، يعني أنا لأن أصلا أنا ماني خايف منكم، ليش مفكريني أنا خايف؟ لا، أنا ماني خايف، مبين علي شيء خايف؟ أبدا. أنا بدي أخاف منكم؟ مشان بدي أخاف منكم؟ أنا وقت الجد بتعرفوا من مرتي ما بخاف. يعني مو عطول، أحيانا بخاف، عرفتوا؟ بس أحيانا أنا يعني أحيانا يعني أنا أكثر حدا بيخاف من مرته. منيح. يا عمري أنت لا، مش بدي أخاف منك. ليش لكن طلعت هي التطليعة؟ ماشي عم بطلع. اخ، بطني ما فجرت. بدخل على المطبخ لأنه أنا أيام بطني فجر من الأكل. يي يي يي، شو هالمطبخ هذا اللي بخوف. المطبخ لأنه أنا يا عليك يا بدخل هيك أهل المطبخ، يا عليك يا عليك يا هيك مطبخ. إيه شو هاد؟ أنا عم بمزح حبيبتي، عم بمزح حبيبتي. سلم إيديك على الأكلات الطيبة وعلى الطاولة اللي بتشهي، وبيضتي وجهنا، الله يبيض وجهك. عيوني صاروا حمر. بكره رجلي منطفة، تركت كل شيء. طار عقل ميرو، طار عقل ميرو. شوفوا ردة فعلها، راح نشوف هلا إذا نظبط الأمور بحيث إنه بكره، يعني رح نحاول. إذا يعني ما في tomorrow يجي بعد tomorrow، okay؟ فيديو ميرو، فيديو عيد ميلاد. شو اسمه، يعني خلصنا سهرة. صار عندها رفيقة جديدة أجنبية، يعني بس ما بياكلوا كثير. الأجنبيات ما بياكلوا كثير. استغربت مني وأنا بكره أشوف الفضايح.